السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة، الأخوات، جميع المغاربة وجميع السكان ديال مدينة مراكش والزوار ديال هذه المدينة، تنخبروا جميع زوار مدينة مراكش ونخبروا الساكنة ديال مدينة مراكش، ابتداء من يوم ثلاثاء في هذا الشهر ان شاء الله، شهر 7 25، تل الاخر ديال شهر 9، 30 شتنبر، مدينة مراكش غادي يبداو فيها الاشغال. غدا يوم الثلاثاء نهار 25 في هذا الشهر حتى لغاية الاخر شتنبر ان شاء الله بحول الله. كما تتشوفوا هانتوما الطريق راه تتزير. بغينا نخبروكم جميع الشوارع ديال مدينة مراكش، وتنشكروا السيدة رئيسه المجلس الجماعي والسلطة المحليه، الناس اللي غادي يوقفوا على الاشغال، وعلى راسها السيدة العمدة ديال مدينة مراكش. نتوما تتشوفوا دابا الاشغال بتبدا والشوارع بيضيقوا. ما عليكم الا تصبروا، صبروا صبروا صبروا، لان مراكش غادي يولي ان شاء الله top، غادي تولي هي احسن مدينة في المغرب، لان تتعرفوا مدينة مراكش ان شاء الله في شهر اكتوبر كاين واحد مؤتمر عالمي اللي هو مؤتمر ديال البنك الدولي. نتوما تتشوفوا دابا مدينة مراكش كاع الشوارع ديالها راه غادي يكونوا فيهم الاشغال، وتنعلموا الناس ديال مراكش اللي عنده شي دراجة نارية يهزها، لان دابا يعاود يتحرك بها. ما باقي مدينة مراكش راه غادي تزير ليها الشوارع ديالها. والسلام عليكم.